ça se gagne معناتها اليوم بالحق finale ça se gagne. فما اغلب الاوقات كانوا خير منا مستقبل المرسى. ان شاء الله hard luck ليهم، وان شاء الله نتمنى لهم الصعود وترجع لبلاصتها المعتادة مستقبل المرسى. حب نهدي التتويج هذا لسي نبيل كوكي اللي خدم ثلثين نتاع ال coupe معانا وتحول كيف كيف les joueurs اللي خرجوا زاد كيف كيف. donc الاطار الفني كان معنا زاد سي قيس غطاسي كمعد بدني، وكيف كيف عادل زويته مدرب حراس. نحب الكل نهدي لهم الكاس هذه. الكره لعبه جماعيه، un travail de groupe، نعيشوا بالباهي. معناتها العباد 100% عطات صيف كامل، حضرنا الحمد لله ربي كفانا. المهم le plus important روحنا العباد هذم الكامل اللي جاوا فرحانين، وصفاقس كل تخيلها تو فرحانة. بالنسبة لك انت؟ والله انا مانيش مهم، على خاطر اصعب باش تخدم في جمعيتك في ظروف صعيبه، في un effectif يخرج لك 50% مع un groupe. بكل صراحة un groupe فما des joueurs لعبوا اول مرة يدخلوا الرادس، مش يلعبوا في رادس، مش اول مرة يدخلوا في رادس. un groupe كي يستحق شادي الهمامي 36 سنة باش يكون titulaire وقاعد يعطي في satisfaction، يعطيه الصحه. كيما يوسف بشه 17 سنة يلعب cadet عم ناول، معناتها لقى روحه اليوم دخل في ال finale. عملنا الماتش اللي فارت لومي دخل. les joueurs عندنا 18 19، عندنا beaucoup de joueurs juniors espoirs، تو يجيهم الوقت ويلعبوا اكثر. mais الحمد لله فرحان لل groupe اكثر، فرحان للبلاد كامله، وان شاء الله معناتها نكملوا نواصلوا هكا، وان شاء الله كما قلت le plus important خلاص الخطايا ان شاء الله.